الظبي النطحني يجر الغي ويلمه مثل امي انه عذاب الروح مثل امي عليه لبسني ابليس الهوى عمه وابليس من قبل ابن خالي وابن عم. يا ليت منه تلين في الطرف كمه ليتمد الطرف كمه على كمي غير وذبحني وانا من لحمه ودمه وشباب قال لي ما هو من لحمي ودمي لجيت اخمه وقلت الخمه قال ابتعد يا ولد بدري على خمي ما يدري انه خبر انه وانا ضمه يا حلو حلو الخبر مرفوع بالضم. اللي كشف لنا حره بانت الزمه قامت شياطين بقعت زمنيه زمي يا عين شيهان تنفي عالي القمه قمت بريش وريش البرق ما قمي لو في بريجع رحمه كاشفه الغمه ما كان زود سواد بريقعه غمي الزين لاجل زين الناقص تمه والله لولا حسن البيض ما تم زين علي تغير وانعسر صمه نسى حلاوي ليان عسرها صمي مو صار اللي فرخ عبد بين جشة حصان وبين هدرة جمل في وجه 7 يحوف الركب والدرب شوك ما مال متن عليه